يسمعون. لا ما ينزل ما ينزل. لا لا، خلي ينزل كله كلامي، ممنوع تقطع منه كلمة واحدة، واللي عنده شيء خلي يجي يحاسبني. 18 سنة انا صار لي خريجه، معدلي عالي ومن الاوائل طالعه، لا عاد من يعينون؟ ابو 50 يعينون؟ ليش يعني ليش؟ لا لا. واللي عنده حل واللي عنده حكاية خلي يجي يواجهني الي، هذا رعد جون 100 مرة داخلت له، 100 مرة داخلت له. اكو تساؤلات كثيرة، يقول لك ليش ما طبوا المحاضرين؟ ماكو مدرسه، ماكو مدرسه قبلتنا، يا مدرسه تروح العدد مقبط، وين نروح احنا؟ الواسطة، منو اللي عنده عرف، العدة عرف، ماكو مدرسه. اي مدير هسه هاي انا قاعدة بيتي بالكرامه، اي مدرسه الكرامة كلها تشهد، ماكو عندي 17 محاضر، وين احطك؟ وين أحط؟ وين غير مدرسه أحط؟ ما رحت غير مدرسه؟ كل المدرسات رحت، حتى بالنخيله، قرى والارياف بالنخيله على طريق كربلاء ماكو مدرسه، قالوا ماكو عدد. كل من ربعهم وما يداومون، ما يداومون، كل محاضر كل مدرسه فيها خمسة محاضرين فنيا، 10 اسلامية ما حد يداوم. كل مدير مدرسه هو علاقته وياه 20 و21 نطلع مظاهرات ونروح لبغداد وماكو نتيجة. اي نائب كم جايبين وياكم ما اطفالكم؟ اي لا شو نسوي؟ وين نوديهم؟ الله لا يساعدك. شو نسوي؟ وكنا عوائلنا كسبه، ازواجنا ما متعينين، معدلي اني عالي من الاوائل ومعدلي عالي، وبيت قاعدة عندي عيالي واربع اطفال عندي، إيه. وكل شيء ماكو، حتى الالف درجه، قلت الوحيدة يطلع اسمك، معد 49 نقاطي. إيه. 49 ما طلع من بالالف درجه، لا مو وحده عندها عرف من الموصل، هي مصلاويها مو من يقول الحلة. لك عارف؟ لا لا انا دا اقول هو ما قال عندها عرف، قال لي نقاطها اكثر. ايه. بس عندها فضل شهيد، انا ما عندي شهداء، عندي ولد عمي اربع شهداء ما ينحسبون. ما ينحسبون. يعني احنا شو نسوي هسه بهيك حاله؟ الله عندك 30 ورقة تروح، حتى قال لي انا عينك على عتبة واخذني وراحوا الله ويا كل شيء ما شفت منه. لا، لا، باكر وعقبة، يعني هالوضعيه هاي ليش وقت؟ ما للاسف الما تناشدون. شو ناشد؟ ما يفيد بيهم، لا رئيس الوزراء يسمع ولا النواب تسمع، كلهم ما يسمعون، كلهم ولا المحافظ، اولهم المحافظ الحلة، محافظات كلها بيها حظ، كربلاء، ديوانيه، نجف سووا شغل، بس محافظ.